سيدنا السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير ويكون كل شيء مزيان. الوغ اليوم جيت نهضر لكم على لا بروسيدور ديال الفيزا كيف كنا اتفقنا اخر مره. اي بيان سور الكماله ديال فين كتكون وصلتكم اون انسكريبسيون ولا اون بري انسكريبسيون. اي داكشي اللي كنا شرحنا في لا فيديو اللي قبل اللي كيدار في ليسباس كومبوس فرانس، حتى كيعطيوكم هما لاكور باش تمشيو ديروا تاخذوا رونديفو مع التي ال اس. رونديفو كيتخاد في لا بلاتفورم ديال تي ال اس كونتاكت. الناس اللي ما عارفينش تي ال اس كيف كنت قلت لكم، تي ال اس سي ان انترميديير اللي كيكون بين ليتيديون سميوه لو كليون اي لو كونسولا اللي هو اللي كيعطي، هو اللي كيتريتي لا دوموند ديال الفيزا، اي هو اللي كيعطي سوا لاكور سوا لو ريفو. الوغ هنا بغيت نقول لكم شنو اللي خصو يدار، شنو هما لي دوكيومون ا برودوير اي كيلكو زاستيوس غنشاركهم معكم من بعد ان شاء الله. غادي نقول لكم كاع لي كاد فيغور اللي كاينين، اي من طبيعه الحال غادي نعطيكم دي كا كونكري ديال دي زيتيديون اللي كنعرفهم شنو داروا في لو دوسيي ديالهم، يعني بالضبط لي دوكيوم. دونك اشاك فوا غتكون عندي شي معلومه جديده غادي نشاركها معكم اللي غتقدر انها تنفعكم. دونك اول حاجه هو انه غيدخلوا كيف قلنا غتاخذوا رونديفو، مي لو لقيت اللي تبي تاخذ رونديفو ديال تي ال اس غيخص انهم لي دوكيومون ديالك كاملهم يكونوا موجودين. فهمنا؟ يعني انت كاملك تكون ناضي، يعني مستعد انك تمشي دوز لونتروتيان، ما كاين حتى شي مشكل، كلشي موجود. يعني الدوسي كيكون موجود، الكومبوس فرانس فيريفي الدوسي ديالك مزيان، كاينش غرام ديال المشكل. هذا الاول. الحاجه الثانيه هو انه اي دوكيومون عندك بالعربيه باغ اكزومبل ولا بشي لغه اخرى، تاخذ مثلا الناس اللي عندهم اون بورس، ديك لاتيستاسيون دو بورس الا كانت مثلا بلونغلي ولا شي حاجه خصهم يترجموا للفرنسيه، سواء كتقول لورغانيزم اللي صيفط لك داك لو دوكيومون انه يصيفط لك اون فيرسيون فرونسيز، ولا انت كتمشي كترجمو عند ان تراديكتور اسيرمونت، مترجم محلف. مفاهمين؟ دونك هذه مساله اخرى هو انه كاينه واحد لا ليست فيها واحد لوردر كذا كذا كذا. من الافضل انك تحترم هذاك لوردر في لي دوكيومون، في التراتبيه ديالهم وفي الترتيب، وفي انه دير واحد بحال نقولوا جوج ديال لي دوسي، ولا واحد دوسي واحد تابع ليه، واحد اللي غيكون ديال لي زوريجينو والاخر يكون ديال لي فوتوكوبي. كوم سا كيكون واحد بيان اورغانيزي، وحتى الدوسي ديالو كيكون باين. يعني فهمتي ملي كتبي انت دير ديك الفيريفيكاسيون الاخرى كتلقى عندك بلي راه الدوسي راه ناضي، ما كاين حتى شي مشكل، يعني كلشي واضح. دونك هنا كاين واحد الفورمولير اللي دابا ولا كيعمر سوغ انترنت، قبل كان كيتعمر غير دون مانيير مانuscrit. دونك دابا كاين واحد الفورمولير سميتو دوموند دو فيزا لون سيجور. دونك كتدخل للسيت كتعمر هاد لا دوموند وكتامبريمي هذاك الفورمولير. دونك ملي كتامبريمي داك الفورمولير راه ساهل، الا كان شي مشكل قولوا لي في لي كومونتير، انا غادي نوريكم كيفاش شنو خصكم تكتبوا فيه، هو ماشي حاجه صعيبه. دونك كديروا لا دات كتسينيو هذاك لو دوكيومون من طبيعه الحال. اي الفوق على اليمين البلاصه ديال لا فوتو تحت منها خصكم ديروا ليدونتيفيون ديالكم. دونك كاينه اون فوتو خصها تدار، اي كاين ليدونتيفيون داك اللي كيبدا ب ام ا و5 ديال لي شيف من ورا ديال كومبوس فرانس. اي غادي تكونوا فوالا. دونك هذا هو لو دوكيومون كيف قلنا الاول، جوج ديال لي فوتو ديدونتيتي اللي خصهم يكونوا كيحترموا لي كريتير ديال الفيزا. فوالا دونك دي فوتو بحال ديال الباسبور، بحال ديال الفيزا، بحال ديال لاكارت، يكونوا عندهم دي زيكزيجونس دي كريتير اللي كيخصهم يجاوبوا عليهم. جوج ديال لي دوكيومون اللي ما بقاوش دابا كيطلبوهم، une fiche de renseignement étudiant remplie, voilà, et la demande ديال l'attestation d'OFI، حيتاش كانت اون ديمارش ديال لوفي كتدار من قبل، كتدار سوا في كازا مع واحد فيزيت ميديكال، سوا حتى كتوصل فرنسا وكتمشي كديرها. دابا الامور مزيان الحمد لله.
اي لا فاليداسيون ديال الفيزا هي اللي ولات في بلاصه هادشي، اي ما كطلب حتى 5 ديال الدقائق وكديرها غير سور انترنت ترونكيل. دونك غندوزو المسكي، غندوزو لي ريسورس. دونك لو كوتي فينانسي، دونك في لي ريسورس كاين بزاف ديال الحالات كله كيفاش يقدر انه يعبر على الوضعيه الماليه ولا على باش غادي يقدر يغطي لي زيتود ديالو. الوغ كاين لو كا ديال لي بورسيي. دونك اون فوا كتكون عندك اون بورس سوا من لونيون اوروبيان سوا من شي اورغانيزم كيلكونك، دونك هنا ديك لاتيستاسيون ديال البورس اللي غادي توصلك هي كافيه في هذا لو كوتي فينانسي. في لو فولي فينانسي كتكون كافيه، ولكن امتى كتكون كافيه؟ ملي كتكون عندك لو مونطون مونسيوال ديالها فايت 600 اورو. دونك بحال انايا كانت عندي اون بورس اللي كنت باغي نجي مي كانت فايته 600 اورو، دونك هذيك لا بورس بوحد هذيك لاتيستاسيون كانت كافيه، ما نحط معاها لا كارون لا والو، هي كانت كافيه. اون فوا كتكون لا بورس مثلا ما واصلاش 600 ولا هكا، كيخصك تزيد داك لو ريست. كيفاش كتزيد داك لو ريست؟ سوا كدير واحد البلوكاج ديال اون سوم اللي هي الكماله كتحطها هي، يا اما كيكون ان غارون اللي كيكون زعما باغي يدير لا بريزون شارج لديك لا ديفيرونس اللي كتبقى. مي الا كانت اون بورس اللي مغطيه بلا ما يقول لكم شي واحد كذا وخصك ضروري من ان غارون، ما كاينش هادشي. دونك لا بورس كتكون كافيه. اي واحد المعلومه مهمه، كنعرف ناس داك العام جاوب لا بورس كان مشكل، وقع واحد شويه ديال الغوطار في التريتمون ديال الدوسي ديالهم على قبل معلومه وحده ما كانتش في لاتيستاسيون. هاد المعلومه هي لو مونطون اللي غيوصلهم كل شهر. لو مونطون اللي يوصلهم ما كانش مكتوب، دونك كيكون صعيب على الكونسولا انهم يتريتيو لا دومون. دونك غيقدر يتعطل التريتمون، يقول لكم عاوتاني جيبوا لنا دي دوكيومون سوبليمونتير. دونك اللهم من الاحسن الواحد يفيريفي واش مكتوب فيها السميه والكنيه داكشي كامل مزيان ومكتوب لو مونطون. داكور. الوغ لا غندوزو المهم هذا بحال كنقولوا هذه اون اكسيبسيون ديال لا بورس. الوغ غنهضروا دابا على لوكا فين تيكون لو غارون ديالك ريزيدون او ماروك، لكن في المغرب. دونك هنا اول حاجه خصها تكون محققه هي القرابه الدمويه. خص يكون الوالد ديالك، والده ديالك، اختك، خوك، عمك، عمتك، خالك، خالتك، ولا لي غران بارون. عندنا هذا السؤال هذا كيتعاود بزاف ديال المرات. دونك هنايا باش الواحد ايفيتي كاع يبقى تالف، راه كيف قلنا راه سوا واحد من هاد الافراد ديال العائله اون فوا كتخرج عليهم كتولي كتلعب لو ريسك. دونك فوالا هما قلناو هما هاد الناس هادو حداش اصلا غيطلبوا لك. فوالا هي كاينه هنايا لاتيستاسيون دو ليان دو بارونتي. فوالا كتجيبها سوا من لي زاكت دو نيسونس سوا داك الليفري ديال الحاله المدنيه اللي كيثبت بلي راه كاينه واحد القرابه اسريه دمويه. دونك فوالا هذه مساله مهمه. دونك فوالا واضحه. اي لاتيستاسيون دو بريزون شارج اللي غيديرها ليك هذاك اللي غيكون من العائله اللي غيتسمى لو غارون برينسيبال. كاينين جوج، كاين الغارون برينسيبال والغارون فاكولتاتيف. دونك مادام اصلا فاكولتاتيف راه باين بلي راه فاكولتاتيف، يعني الا كان غير البرينسيبال عنده اون ستابيليتي فينانسيير وداكشي ناضي ما كاينلاش كاع حتى الفاكولتاتيف يكون. مي الا تزاد راه فهمتي ماشي حاجه اللي غادي تضرك الا ما نفعتكش. دونك لو غارون برينسيبال كيدير لك اون اتيستاسيون دو بريزون شارج اللي غادي يسنيها هو اي غادي يمشي باش يليغاليزيها في الولايه. فوالا دونك دو فوتر غارون افيك سيناتور ليغاليزي. دونك الغارون اون جينيرال كنهضروا على البرينسيبال دابا، ميم سي هادشي اللي غادي نهضروا هو كامل حتى هو كينطبق على الفاكولتاتيف. اي اهم ما في الموضوع هو لاتيستاسيون بونكير دو ديبو اللي غادي نعطيكم واحد ليكزومبل ديالها وغنقول لكم فين غادي تلقاوه. عندي في الجروب فيسبوك ديال غادي تقرا في فرنسا اجي نعطيك المفيد. دونك هاد لاتيستاسيون بونكير دو ديبو كيعطيها لك كديرها وكيعطيها لك
كتعمرها مع لا بنك اللي كتثبت باللي فوالا راك بلوكيتي اون سوم اي غتبدا توصلك منها واحد 615 اورو باغ موا اللي هي ليكيفالون ديال 7000 درهم باغ موا. داكوغ دونك كيف تنقولوا اون فوا كتكون عندك هذيك لاتيستاسيون كتثبت بلي راك بلوكيتي واحد لا سوم اللي تقدر ب 85000 درهم في العام دابا، اللي المهم هو انها تكون كدوز ليك 615 اورو باغ موا. دونك كيف قلنا اون فوا كتكون بلوكيتي هذيك لا سوم ديال الفلوس، نشرح لكم كيفاش كتبلوكا. دابا كيكون عندك لو كارون الوقيته فين كتبي تبلوكي نتايا انا داك الكارون كيبي هو يبلوكي ليك بحال كيدار ان كونت بونكير فيرتويال تابع للكونت بونكير ديالو، مي هذيك لا سوم اللي غتبلوكا ما يكونش عنده فيها الحق باقي هو يقيسها، غتكون تدارت باش منها يبداو يوصلوك فلوس. علاش هادشي كامل؟ باش مثلا يكون داك الكارون الله يحفظ كذا شي واحد من العائله يقول لا باقي غادي نصيفط ليه انا ولا يهز دوك الفلوس، سورتو ملي كتبدا القضيه متعلقه بلي زون كل طون. المهم ماشي ديما كيوقع، مي هما باش يتفاداو هادشي زعما كيكون هاد البلان ديال كانه كيشد ديك الفلوس هي مابقاش ديالو حتى هو تبلوكات باش تبدا توصل لك انت كل ما. دونك ما كيبقاش الحق انه الواحد يقدر يخرج، مع العلم انا غنقول لكم بلي وي بيان سور كو بوسيبل بالنسبه سورتو الناس اللي ما عندهمش باش يجيو غيكونوا كيتقاتلوا باش يجمعوا الفلوس حتى يبلوكيو حتى كذا. هادشي غنهضروا عليه ان شاء الله من بعد كوم استيوس، حيتاش كلشي خصو يقدر يلقى حل ويكمل ويجي فهمتي. سورتو اللي بيكمل قرايته عنده الاهم هو يدير ان باركور مزيان ماشي غير انه يكون على برا فرنسا ولا شي حاجه ما ليناش. دونك البلوكاج هو هذا هذه المساله. دونك من بعد غيخص اون بياس ديدونتيتي ديال الكارون، في الاغلب هي لا كارت ناسيونال ولا باسبور، لاتستاسيون دو ليان دو بارونتي اللي قلت لكم مع دابا شويه. داكوغ دونك هادو بحال قلتي الكارون غادي يعطيهم في كاع الحالات، يعني هاد البلان ديال هاد لي دوكيومون اللي ذكرنا دابا غيكونوا كاع، ولكن فهاد الكاتيجوري الكبيره ديال انه لو كارون ريزيد او ماروك كاينين تفرعات دي سو كاتيجوري اللي غيبينوا لنا شويه ديال الفرق. مثلا انه داك الكارون ديالك اشنو كيدير؟ سالاري، دونك سالاري خدام. شنو هما لي دوكيومون اللي غيخصو يعطي اون بلوس ماشي ما كينوبوا على الاخرين؟ اتيستاسيون دو طرافاي، دونك فوالا راه خدام وكذا. لو ديرني بوردورو سي ان اس اس، دابا مع لي بلاتفورم نوميريك كلشي يقدر يتيليشارجي دونك بزاف ما كاينش مشكل. اي لي 3 ديرنيير فيش دو باي ولا لي فيش دو سالير بولتان دو باي راكم عارفين ديك البولتان اللي كيوصل ديال السالير. اي لي 3 ديرنيير رولفي بونكير بيرسونيل، هذه هي مهمه. علاش؟ تو سامبلومون باش يعرفوا بلي راه الفلوس راه كتدخل وتخرج، بلي راه الكونطرا اللي بيان اليمونتي وكذا. دونك جو بونس بلي راه هاد الموسيقى مجهده شي شويه، سمحوا لينا، نتمنى تكون ما روناتش الفيديو كامل، ما فيه ما يعاودو عاوتاني حيت هذا الفيديو الثالث. دونك هنا قلنا سالاري، من بعد بقى ديال انه لو كارون ديالك يكون عنده شركه، مقاول، خدام، عمل حر، فوالا كيف كتسمى بروفيسيون ليبرال. دونك في هذه الحاله ماشي غيعطي اتيستاسيون دو طرافاي، مي غيعطي لو روجيستر دو كوميرس. الناس اللي عندهم شركات راه كيعرفوني اش كنهضر. دونك فوالا تقدروا تسولوهم تقولوا عليهم، ولا لا كارت بروفيسيونيل البطاقه المهنيه. غيعطيو لو ديرني افي دو باتونت اي كيتونس دو ريغلومون دو سيت باتونت، ما واحد الضريبه ولا شي حاجه كتخلص نورمالمون. اي لو ديرني افي دامبوزيسيون، هما دابا بجوجهم انا بالنسبه ليا راهم كيهضروا على الضرائب اللي كيثبتوا بلي راه المقاوله ولا كراها في وضعيه سليمه بارابور لداكشي اللي عليها. لي 3 ديرني رولفي بونكير بروفيسيونيل اي لي 3 ديرني رولفي بونكير بيرسونيل. الوغ هنايا كانوا كيجيو لنا اسئله واش ضروري من هذاك البروفيسيونيل بيرسونيل؟ حبذا، ولكن الا ما كانش راه ماشي زعما ما غاديش يمكن تدفع، لا دفع. هنا
فين كتجي القيمه ديال لي ليتر اكسبليكاتيف. كنقولوا ليتر اكسبليكاتيف علاش كتليق مثلا بحال هذا الامر، هذا امر بسيط مي غيخصني انا نكتبوا ليهم كوم كوا راه فوالا كاين ان سول كونت اللي هو بروفيسيونيل بيرسونيل راه في المغرب كذا، فوالا مش حاجه بسيطه اي كتبت. اي ميم سون هاد لا ليتر اكسبليكاتيف سا باس الا كان غير كونت بيرسونيل. دونك هذه الحاله الثانيه. بقات لنا الحاله الاخرى هي فين تيكون لو غارون روتريتي. دونك الغارون روتريتي بوسيبل بيان سور الا باغي كتدخل عنده فلوس وكذا. دونك هنا هو عنده جوج ديال لي دوكيومون زعما اون بليس سوا ماشي سوا كاينه لاتيستاسيون دو فيرسمون دو لا بونسيون داكشي اللي كيوصلوا في الشهر، اي لي 3 ديرني رولفي بونكير بيرسونيل باش يشوفوا الكونت ديالو واش راه مجموعه فيه فلوس. باش كنعرفوا الناس اللي راهم كيخرجوا لا روتريت راه لا روتريت كيكونوا عندهم ديجا شويه فلوس على حساب، مي الهدف ديالهم هو انهم يتاكدوا. البلان هنايا كامل ديال بحال اون بنك اللي مشيتي نتايا باغي دير اون دوموند ديال كريدي، هادو كيخصهم ضمانات دي غارونتي دي ريسورس دو باتريمون، فهمتي شي حاجه اللي تثبت باللي راه يقدروا وكاين من يجبدوا الفلوس الى جابتها الضروره. ميم برانسيپ ميم كونسيبت عند الناس. دونك كيخصهم يبان لهم بلي راه فوالا راك غتقدر انك يكون عندك الفلوس باش تعيش. فوالا دونك هادو لي كا. شنو اللي نقدر نسيت؟ فوالا دونك كيف قلت لكم اون فوا يكون الكارون برينسيبال مزيان ما كاين لاش الفاكولتاتيف، الا كان ما كاين حتى مشكل. دابا غنهضروا ملي غيكون الكارون ديالك عايش في فرنسا، ماشي غير فرنسا، فرنسا ولا اي بلاد في اوروبا ولا ميم خارج اوروبا. في الامريكان سا باس، في اي بلاصه اخرى سا باس، خص يكون عنده الفلوس. دونك الليان دو بارونتيغ يكون محقق هو الاول كيبداو به. كنهضر معكم دابا من الدوكيمون اوفيسيال ديالهم زعما ماشي شي حاجه من راسي. اي كاينه لاتيستاسيون دو بريزون شارج بحال هذيك ديال قبيله، غادي نقول لكم بلي راها كاينه حتى هي في الجروب فيشي، غتقلبوا غتلقاوها في الدوكيمون بياس ا فورنير étudiant majeur. Après كاين لاتيستاسيون دو ليان دو بارونتي كيف قلت لكم مع لو غارون. dernier avis d'imposition sur le revenu كذا. وي عندها هادي ضروري هنايا كل عام كتخلص لي زامبو ديالك على لو ريفوني، اي كتجيك افي دامبوزيسيون كتبين ديجا شحال راك كنتي كتاخذ ولا شحال دخلتي في ذاك العام كامل. اي بيان سور لي زامبو اللي خلصتي لي 3 ديرنيير فيش دو بي فوالا عاوتاني، اي لي 3 ديرنيير رولفي بونكير بيرسونيل. المعلومه اللي غادي نقول لكم هنا سي كو اون فوا يكون عندك الكارون ريزيدون اون فرانس، كنهضر على اون فرانس مي راه سا باس حتى بالنسبه للبلايص اخرى، يكون عنده ان بون سالير اي ما عندوش بزاف ديال لي بيرسون بريزون شارج كافي بلا بلوكاج. في لي كان اللي كنا كنهضروا عليهم ديال كاين في المغرب في الاغلبيه البلوكاج كيكون ضروري جدا، هادوك كيكونوا بحال الدعامات بحال دي باز ياك. مي البلان ديال فين كيكون في المغرب وهادي كنعرف بزاف ديال لي كان اللي جاو بها ما كيباقيش عليك ضروري انه دير البلوكاج، غير هذاك بديك لي زافي دامبوزيسيون راه سا باس. مي ديك الشروط اللي قلت ديال السالير وديال لي بيرسون بريزون شارج، اي سؤال نقدر نجاوبكم عليهم في حدود الشهاد ديالو شي كنعرف. كيبقى اللوكال الاخراني وانه انا قادر انني ندير لوطو فينونسمون، ما محتاجش نبلوكي انشي. مثلا كنت خدام كنعرف بزاف ديال الناس اللي وقع لهم هكا، اللي مثلا قرا في المغرب خدا ديبلوم دانجينيور ولا هكا مشى خدام ولا شي حاجه، اي من بعد بغى بروغريسي بغى يدير باركور مزيان، بغى ما عجبوش الحال بغى يزيد حاجه اخرى احسن. فوالا دونك عند دخل الفلوس اللي يقدر يجي يقرا بهم، يقدر انه هو يحطهم في الكونتي بلوكي. دونك انا ما كتحتاجش لان غارون برينسيبال ولا كذا، هو كيخصو يدير داك البلوكاج. هنا كاينه واحد المساله سي كو يقدر يدير اتستاسيون، خصو يعطي اتستاسيون بونكير دو ديبو سور ان كونت بونكير فرونسي. وهادي راه كاينين دي زاجونس اللي كانوا قالوا لي شي دراري راهم كيديروها، سوميت زعما تردوا البال. غير واحد هو يقلب واش كاينه بوسيبيليتي ديال انه ديريكت يدير كونت بونكير فرونسي واخا ما كاينش هنا، ولا يقدر يحط فيه ديك لاصون.
انا كيبان لي اون بنك تقدر تبغي سورتو الا فسرتي اليوم بلي راك جاي باغي تقرا وكذا، وهنا كتولي الحظوظ زعما اكبر، حيتاش كونط فرونسي من الفوق وفيه الفلوس راك ترونكيل. اللي ولا اتستاسيون بونكير بحال داك البلوكاج العادي اللي هضرنا عليه، اي معاها واحد اتستاسيون بلي راه كوم كوا غيكون داك الترونسفير ديال 615 اورو، مي كديرها في كونط تابع ليك. شتي كاين، مي ليسونسيال هو تكون قادر انك تثبت هادوك الفلوس اللي عندك منين جاو. مثلا لي فيش دو باي ملي كنتي خدام اتستاسيون دو ترافاي معاهم، بحال قلتي داكشي اللي كان غادي تعطيه ديال شي كارون غتولي تعطيه ديالك انت. لي فيش دو باي، لي رولفي بونكير، لي دوكيمون اللي كيتبتو من جاو الفلوس. بعض المرات كاين اللي كيجداه ولا جداتو ولا هكا كيديروا ليه ان دون، كيعطيو واحد الهبه اللي هي اللي يقدر يكون مثلا بغى يجي بها. دونك تقدر تكون واحد اتستاسيون دو دون اللي كيقولوا بلي فوالا كوم كوا حنايا عطينا لولدنا هاد المساله هادي. فوالا دونك الشيء يكون غير منطقي. اهم حاجه هي منطقي. باش عاوتاني حتى الا كان داكشي كثير ما كيبقاش منطقي، واخا هو تيبان لواحد راه ما نقولوش ليه لا بزاف نجاهم دي غوفي حيتاش عندهم داكشي كثير استاذ. دونك داكشي خصو يكون في المتناول، اللي كيبين ولا كيكون لوجيك. هادشي اللي كاين. يعني عاوتاني ما ديرش 35000 كارون غيولوا كيقولوا لا بلاتي سي بيجي يقرا انت في فرنسا ولا دير بزاف هاد لي كارون هادو، زعما كاينه شي حاجه ماشي هادي. دونك شويه ديال اللوجيك. الوغ لو دوسي بيداغوجيك ما غاديش نكثر عليكم فيه بزاف، مي غنقول لك ببساطه داكشي اللي درتي في كومبيس فرونس. شنو حطيتي في كومبيس فرونس؟ لي ديبلوم ديالك خصهم يكونوا فوالا. دونك بوغ لي باشولي لو ديبلوم دو بكالوريا، الناس اللي يلاه كيدوزو في الباك وياخذوا الباك خصهم يجيبوا الباك معاهم، ولا اتستاسيون دو ريوسيت اللي ما كيكونش الدبلوم هادي معروفه. لي بولتان سكولير كيف كنا قلنا بالنسبه للناس اللي عندهم باك بلس 2 ولا باك بلس 3 كيجيبوا من 6 الناس الاخرين من 5 اللي يلاه عندهم الباك. داكور لي ديبلوم تا هما اي تي سي اف ولا الدالف ولا الدالف. فوالا كيبقى الدالف حيتاش هو لو ديبلوم. داكور دونك لاتيستاسيون ديفينيتيف اللي وصلت لكم. اللي lettre de motivation وي تقدروا مي سي فاكولتاتيف، زعما كتزيد تبين علاش انا باغي نمشي نقرا فرنسا. ما عندي ان بروجي بروفيسيونيل، عندي ان بروجي ديتود، عندي رغبه انني نتعلم شي حوايج تما ونجي نديرهم في بلادي. دونك شي حوايج بحال هكا. هاد المساله مهمه ديال نتعلم شي حوايج ولا ناخذ اكسبيريونس ولا نقرا نجي ندير في بلادي شي حاجه. دونك ليدونتيتي ساهله، باسبور ديالك بيان سور يكون فاليد وفالابل اكثر من عام، مساله مهمه. اي لي باج من 1 حتى ل 6. لي كوبي فوالا اون كوبي ديال كاع لي بريسيدون فيزا اللي فايت خديتي، دوزتي شي كونكور شي حاجه، دونك كينفع داكشي. زعما راه السيد راه عتايقين فيه اصلا. لا كارت ناسيونال الفوتوكوبي ديالها ولا كارت سيجور ديال شي واحد الا كان غير ساكن في المغرب، زعما ما عندوش لا كارت ناسيونال. دونك ياك ما نسيت شي حاجه جو بونس با. الا كاينه شي حاجه قولوها ليا، خليوها ليا في لي كومونتير انا غنجاوبكم. دونك قدامي دابا لا ستاسيون دو بريزون شارج، اي هذه هي لوفيسيال حيتاش كاين بزاف. اون فوا غادي طابي في جوجل بحال هكا ستاسيون دو بريزون شارج غيخرج لك ميلتيتود. دونك الواحد باش ما يتلفش انه وحده كذا، هذه راها في الدوكيمون اوفيسيال ديالهم، غنخليها كيف قلت لكم راه كاينه في الجروب عندي. دونك دخلوا وتيليشارجيوها وفوالا. دونك تكون مرتاح فيها لو كارون الفوق، المعلومات ديالو كاين ليتيديون لتحت وفيها اون سيناتور. دونك بسيطه الامور. فيها شحال لا بيريود دو فاليديتي دو بريزون شارج. اي عندي لكم هنايا حتى اكزومبل داتيستاسيون دو ديبو دوردر دو فيرمون مونسيويل بيرمانون اي ريفوكابل ايتابلي بار لا بنك. دونك لا بنك الا كانت مثلا ما عارفه تقول لك عمرنا درنا حنايا هاد البلان كيفاش زعما، قول لهم بلاتي ها هو ان اكزومبل كذا تعمروا الى اخره صافي. دونك غنهضر لكم على دي كا كونكري ان شاء الله ديال بزاف الناس شنو داروا، زعما ديال اللي عندهم كارون سالاريي، اللي عندهم اللي داروا اوتو فينونسمون، كوم سا تعرفوا بالضبط المعلومات. مي هذا هو ليسونسيال. دابا هذا الشيء الا تبعتيه اصلا ما غاديش تلف. اي بيان سور غنعطيكم كيلكو زاستيوس بيناتنا، فهمتي، شي حوايج اللي ما غاديش تلقاهم في دي دوكيومون، شي حوايج اللي جابتهم التجربه
جبتهم شنو قالوا لي الناس اللي جاوا وكذا باش ننفعوا كلشي. دونك لا سويت ان شاء الله هكا غادي تكون. دونك الا بان لكم بلي هادشي فتكم به كان احسن، مي بارطاجيو مع ناس اكثر، بغيت المعلومه في عوض ما توصل 100 واحد ولا كتوصل لاكبر عدد ديال الناس. كيبقى فيا الحال ملي كتبارطاجيو حوايج فيهم ما يتشاف، حاجه اللي كتفيد، مي بون كله شنو اللي بالنسبه ليه كيفيد وشنو ما كيفيدش. تابوناو وقولوا للناس تابوناو، غير لا موتيفاسيون عافاكم، زعما شويه ديال لونكوراجمون. يلا تبارك الله عليكم و الله يستر امور.